السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة عالم كراميلا هارون. معاكم كوكي. فيديو النهاردة بيتكلم فيه عن تجربتي مع غسالة توشيبا 10 كيلو. طبعا الغسالة ممتازة جدا وأنا جربتها، وعندي غسالة فول اوتوماتيك وما بستخدمهاش. أنا كل استخداماتي على الغسالة ديت لأنها كأنها فول اوتوماتيك عادي جدا، ما بتعبش في أي حاجة. تمام. هنا معايا 3 مفاتيح للغسالة. المفتاح الأول ده فيه نقع الغسيل زي ما شايفين، والمفتاح اللي في النص فيه لو كان الغسيل بتاعك تقيل صوف أو خفيف، فانت طبعا بتوجهي المفتاح ناحية الغسيل بتاعك اللي انت هتغسليه. والمفتاح الاولاني زي ما شايفين فيه ناقع، وفي طبعا اللي هو الغسيل طبعا اقصى حاجة ربع ساعة في الغسيل، وان انت تنقعي ممكن مدة اكبر. والمفتاح التالت ده فيه تصريف المية، وطبعا يا اما شطف او غسيل. هنا الزرار اللي احنا شايفينه ده قدامنا ده في تجفيف وفي غسيل، فانت لو عايزه بتجففي بتحولي الزرار ناحيه التجفيف، ولو غسيل طبعا بيكون ناحيه الغسيل. تمام كده. وشايفين الرغوة بتاعت الغسالة ممتازة وعالية جدا وبتنظف الهدوم جدا. وهنا المجفف زي ما شايفين كده، الحوض كبير وبيشيل. طبعا انا بطلع الغسيل من حوض الغسيل واحطه في المجفف وبشغل المية وبس كده، هي بقى بيشطف لوحده وكل حاجة. انا موصلة خرطوم من الحمام للغسالة. بس نسيت اصوره لكم. اهو شايفين المية بتنزل كده على طول. طبعا انا وجهت الزرار اللي قلت لكم عليه ناحية المجفف، فالمية بتنزل ناحية المجفف، لكن لو في غسيل طبعا بتحول الناحية التانية. تمام. وهو كده انا بظبط مؤقت المجفف على الوقت اللي انا عاوزاه. فطبعا اهو كده انا خليتها 5 دقايق بس. ماشي. وزي ما شايفين كده طبعا انا براقب المية. اول ما بلاقي المية بتاعتي نظيفة من اي مسحوق غسيل، ما فيهاش اي اريال ولا اي حاجة ولا اي رغوة، فخلاص كده بتأكد ان الهدوم بتاعتي نطفت واتشطفت كويس جدا. شايفين بتلف وفي نفس الوقت بتشطف. ممتازة بصراحة. جميلة يعني. اهو كده. وبعدين بقفل المية لما الاقي خلاص المية نطفت وبخليها تجفف الغسيل. حلوة جدا. والنوع توشيبا نوع كويس. هي 10 كيلو الغسالة بتاعتي. لو استفدتوا بأي حاجة ما تنسوناش باللايك والاشتراك في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.